لازمنا يرجع الامل في البلاد هذه. هوب، الامل. اي ايش معنى الامل؟ كلمه مفتاح، لكن انا مشيت لجابس، لازمها برشا خدمه. مشيت لجابس، شاركت في ماراثون في جابس اللي هي صايره فيها جريمه في حق البيئه وحق المجتمع وحق الانسان. جريمه التلوث هذه في مثلث الموت هذايا، صفاقس جابس قفص. باهي في الماراثون تعرفي قداش من واحد شارك؟ والله يا خلود فوق 1000 واحد. صحيح. عائلات كبار صغار، قاري مش قاري، ذوي احتياجات خاصة. والله واحد ذوي احتياجات خاصة يجري معايا في الماراثون. هاي القضايا الأساسية، هاي القضايا الأساسية اللي اليوم هاو الوجه الآخر لتونس اللي لازمنا نثمنوه. الاهتمامات اللي يلزم توا الأحزاب السياسية. يرحم والديكم، أحزاب سياسية ما عناش سلطة في البلاد، احنا نعاونوا باللي نجموا.